نقول لك فاش حشيته لهم. انا ماشي حراق بوطي، انا في الطائرة العزيز وطلقوني شت المطار اقسم بالله، والله غير راح نحكي معاك sérieux. كي طلقوني بالمطار طلقوا بلي هذا الانسان جاز على المطار وباصم اسمه لقبو سوا سوا algérien كدا منا. هذيك الورقة قالوا لي دور بها في اسبانيا وما عطاونيش ال kit، فهمت؟ ما عنديش kit. تسمى انا بهذيك preuve العزيز شفت هذيك الورقة بلي هذا الانسان هاوليك جا لعندنا، سينا نرجعوه ما قدرناش نرجعوه، المغرب ما قبلاتوش، سمحنا له يدخل. شايف؟ تسمى عندي preuve في اسبانيا، شايف؟ وراهم يهبطوا لي ما عندوش patronat. انا راني monté تما العزيز، راني مشكلها. خسارة عليك العزيز، انا مطبع قلبي كاع، ما تكسرش راسك. اخر وانا نروح لهم بهذا اللباس ويقبلوني بهذا اللباس عادي العزيز. شوف الغربة ما توسخش روحك، ما تسرقش، ما تكونش عندك مشاكل. انا ما عنديش مشاكل، ما عندي مشاكل في البلاد، ما عندي مشاكل هنا. قبل ما والله المطار شوف بلا باف بهذيك اللي تكاشي، اقسم بالله والله ما ننزخ لك. قال لي يا خو، قال لي سياحة، سقسو سياحة، قال لي الله يبارك يا الشرطة كاع انتيك معايا، باللي تكاشي، باللي تقول لي وريلي شحال عندك دراهم، باللي قاعد عند الطيارة في الجزائر، راه قسما بالله يا. قالوا لي راك رايح قلتهم لتونس، وانا صالح كنت رايح لتونس. خاش انا على l'équipe، انا كانت عندي فيزا كوبا. شو الفيزا كوبا؟ ما وريتهاش للجزائر، ما رانيش رايح لكوبا، انا رحت لتونس. راك شايف؟ افهمني، كي عطيت لهم passeport عندي فيزا كوبا، هما شافوا passeport تاعي بيض ما ماشي خارج. وين تونس؟ طك. من بعد في تونس المغرب طك، المغرب كروشيت في المغرب يا. قال لك كيفاش علاش جيت عندنا؟ قلت لهم انا جاي influenceur.